البلد وأنت حل بهذا البلد ووالد وما ولد لقد خلق الإنسان في أحسن كبد يحسب أن الله يقدر عليه أحد يقول أحرقت مال بعد يحسب أن الله مريء أحد ألم نجعل عين ولسانا وشفتين وهدين ونجدين فلقتم الأكباد ما أدراكم الأكباد فكوا الأكباد أبيت في يوم من ذي مسكبة من أو مسكين زمان ترباد ثم كان من الذين وتصوا بالك وتمرمات أولئك أصحاب ميمات والذي كفر بأصحاب مشرق عليهم نار موقصدا والفجر والليالي عشر والشفع والوتر والليل يسر هل في ذلك قسم لذي لم تر كيف ربك بيان إلى مذات العماد الذي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد الذي طغى في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم ربك صوت عذاب إن ربك لبالمرصاد فمن إذا ما ابتلى نعم فيكون مكرما إذا ما ابتلى فقد رزق فيكون أحنان كلا بل تكرمون اليتيم ولا تهون المسكين وتأكلون التراث كلا ما تحبون المال حبا جما كلا إذا دكت يد دكا دكا وجاءك ربك والأمر صفا صفا وأن الحوزك يقول قدمت لهايات فيومئذ لا يعذب عذابه ولا يوسف سكاود يا أيها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جناتي هل أتاك حديث غاشيات وجوه يومئذ غاشيات عالمات ناصبات تصلى نار حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ ناعمة سراد في آلت لا تسمع لها فيها سور مفروضات أكبر موضع من المسلفة وزارة بمفصوصات فلينظر إلى الإبل كيف خلقت وكيف نصبت والتي كيف سطيت فذكرني من أنت مذكر لست عليهم بموسد إلا من تولى كفر فيعذب العذاب الأكبر إن علينا يعبر ثم إن علينا سابحهم سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فأجعله غثاء وسلكه فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يكون اليسرى سيجزاكم من يشاء وتجنبه الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فلا يحيا كلام زكى وذكر اسم ربه فصلى بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى إن هذا لصحف الأولى صحف إبراهيم موسى والسماء والطارق ما أدراك ما الطارق النجم الثاقب إن كل من حافظ فلينظر الإنسان مما خلق مما دافق يخرج من بين سور وتراب إنه لرجل قادر وما تبلى السلف ما على من كوفات ولا ناصر والسماء ذات رجل والسماء ذات صدر إنها لقول فصل وما بالهزل إنهم يكيدوا كيدا ما أهل الكافرين عملوا رويدا والسماء ذات البروج واليوم موعود وشاهد مشهود قتل أصحاب الأخدود النار ذات الوقود إذ هم لا يقود وهم ما يفعل باليوم شهود وما نكمل